مرحبا بكم واهلا وسهلا بكم في مجبنه كرداده المطعم الابيض، ونتمناه ان شاء الله عام خير ان شاء الله. آمين. وربي يرفع علينا البلاء والوباء ان شاء الله، ويعطينا الصحة والعافية جميع امة الجزائرية ان شاء الله. امين يا رب. مرحبا بكم. الله.